الو جميلة في الاجتماع، مساء الخير. مساء النور، واش راكي اختي؟ ça va؟ الحمد لله، merci madame، تفضلي. الحمد لله. اختي، عندي problème بالتليفون تاعي. مدام، مانيش نسمع فيك. قلت لك برك عندي problème. وشنو هو ال problème madame؟ اختي، حابين يعيطوا لي بال masqué واني حابه نجيب ال numéro. انا عيطت لك بال masqué، حابه تجيبي شكون انا عيط لك؟ اه. واسمك؟ اه، امينه. مرحبا بك مدام امينه معنا. الو مدام امينه، ما تقدريش تجيبي شكون انا عيط لك بال masqué. وعلاش؟ نعم؟ ها علاش؟ ماشي انا نهضر معاك، لا. لا، راك تهضر معاه. لا لا، مانيش نهضر معاك، donc تهضر مع انسي كي تجوزها لي تقطع المكالمه. oui، allô. متمازال برك نعطيك عفسه هذه، كيما نقولوا نصيحه مني ليك، la prochaine fois تكوني تهضري مع انت téléconseiller، هضري انت ولا يهضر هو، ماشي تلعبوا الاخر، هو يهضر انت تهضري كلمه وهو يهضر كلمه، ça se fait pas، parce que انا هنا نخدم في خدمتي. اه ميرسي، سمحي لي. فهمتيني؟ فهمت. سمع. اه. الو مدام، نعلمك بلي ما تقدريش تجي، ما نقدروش حنا نعطوك شكون نعيط لك بال masqué. اذا انت حابه تعرفي شكون هو يديرونجي فيك بال masqué، روحي ديري déclaration عند la police، هما في 24 ساعه يجيبوا لك les renseignements تاع هذا اللي يديرونجي فيك بال masqué. آه. مدام. OK. نشكرك على نتاعك بوريدو. نعم، حكيت لك كده. عندي سؤال واحد اخر. تفضلي. يا اختي، كي نعيط انا لفرنسا normal، بصح هما كيعيطولي شغل يريكسبليكتيليش مليح التليفون تاعي. بصح ما تهضر، راك تتمسخر بيا نتايا. علاش اختي؟ تهضر انت ولا هي؟ ما تهضروش les deux. بصح انا اقسم بالله غير انا اللي نهضر معاك، سبحان الله. كيفاش مسيو؟ انت اسمك امينه؟ اسمي امينه، امينه عبدو، كيف كيف. نعم؟ قلت لك اسمي امينه. كيف اسمك امينه مسيو؟ انا نهضر معاك هيدا، نحب نرجع صوتي رقيق، صوتي خشين، زعما كيما نقولوا هيدا. Allô, oui, السلام عليكم. الو. نعم. oui، واش راكي اختي؟ لاباس؟ الحمد لله، très bien. الحمد لله. Bon اختي، ال problème هذا اللي قلت لك عليه، شغل كيعيطوا لي normal ولكن عيط لهم شغل ما يصونيليش ملاح. Allô؟ Oui. Oui، راكي تسمعي فيا؟ انا نسمع فيك. شغل انا كنعيط normal. بصح هما كيعيطولي شغل ما يصونيليش مليح، راكي فاهمة؟ راني فاهمه. راكي تسمعي اختي؟ انا نسمع فيك مسيو. اه، كيفاش نديرو ال problème هذا؟ انت كي تعيط l'étranger تحكم. بصح هما يا بنتي والله ما يحكموني. صح صح، حبسك حبس. انا بنتي، انا نسمع فيك. لا لا، ما تبقاش كل دقيقه تبدل لي la voix في باباك. Et parce que la famille كاع يعني يهضروا معاك يا اختي دوكا ماني. علاش راك تشوفها sûrement راك داير le haut-parleur وتجوز لي كل دقيقه واحد. اقسم بالله غير انا، سبحان الله ربي العظيم، اش فيك اختي؟ والله ما هيدا، الله ما حق عليك اختي، سبحان الله ربي العظيم. او لا اله الا الله محمد رسول الله، انا الولية تغيظوني، لا اله الا الله محمد رسول الله. راكي تسمعي اختي؟ راني نسمع، صح، هذا تشد voix وقت بها معايا باش نقدر نفهمك. معليش نهضر معاك. امينه، امينه ولا بوسعد ولا عبدو ولا مروان؟ نعم؟ تهضري مع امينه ولا مع عبدو ولا مع بوسعد ولا مع العلكيه؟ كيما تحب مسيو، اللي يساعدك. هضري مع بوسعد. D'accord. Allô, oui. Allô، alors شنو هو ال problème ديالك؟ شغل انا كنعيط لكم نتوما normal. ها؟ بصح هما كيعيطولي. شغل ما يسمعهمش ملاح. كاع اللي يعيطولك ما تسمعهمش مليح؟ اه. وسيت بدل تليفون. ما عندي تليفون. لا لا، ما سيتش درت la puce تاعك تليفون واحد اخر و ما عندي تليفون تاعي واحد normal قرلو. على مازال يكزيستي التليفون دوكا؟ علاش، ما المشكل؟ Normal. هذا تاعي يا، انا شريته في وقته، شريته ب2 ملايين وايه. الله فوقات بدلو. يبارك. بنتي، بنت وليدي. ما تبدلو. ايه. Alors monsieur، سي دير la puce تاعك تليفون واحد اخر وشوف اذا بقى لك le problème. الا بقى لك le problème، روح لينا l'espace اريدو نشوفوا لك الحل. Carte mémoire. ماشي carte mémoire monsieur، la puce. اه، la puce، ما يعرفش جدي هذا، والله ما يعرف. المهم اختي، واش نقول لك؟ ايا تهلاي في روحك بزاف وسمحي لنا على ال dérangement. سمع. وسلام. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم اختي. ايا على خير بنتي. نشكرك على اتصال أوريدو. صح. أنت.